السلام la famille، كي داير؟ لاباس عليكم؟ مرحبا بكم واحد الفيديو جديد. اليوم انا قررت انني نجي لواحد البحيرة هنايا، جيت نصيد، واخا حتى اخر مرة كنت فيها ما صيدت فيها حتى شي حوته. المهم اليوم جبت الطعم، اليوم جبت الدود، حتى ما كنحملش نمسو بيديا، ولكن جبت له ال gloves باش ما نمسوش بيديا. المهم الا كان عندي شي زهر نصيد شي حاجه. المهم انا كنشوف الناس كيجيو انهم كيصيدوا، كاينين شي ناس تما راهم في كاينين ليه. المهم الناس يلاه كتوصل، الجو زوين سخون، ولكن تقدر تصب الشتا في اي لحظه. المهم حتى داكشي ديال الشتا جبتو معايا، يعني الا قدرت تصبات الشتا يكون داكشي واجد. المهم انا نوريكم كيفاش داير. كيبقى في الدار مريح كيقلق، كنقول لهم نخرج، فهمتي؟ الطبيعة موجوده، كلشي موجود، ما موجود، اللهم الواحد يخرج يتسارع. ديك ال lake ديال انا هي اللي فيها الحوت، تما فيها الحوت موجود. كان اخر مرة كنت فيها داك الدود، واحد كنشري الدود. المهم ديك لقيتها خاوي واحد البواطه، راه وريتها لكم في واحد الفيديو الاخر، لقيتها خاوي، داكشي باش ما صيدت والو. واليوم نديرو شي محاوله، الا صيدت شي حاجة هنايا راه لازم، حيت هادي ما عمرني شفت شي واحد كيصيد، ولكن الناس كتجي ليها وكتجي وكيقولوا فيها الحوت، والله اعلم. المهم نبارطاجي معكم هاد العشية اللي غندوز هنا. وزوينه بالبيكالا، الصراحة زوينة ال parc، تركب البيكالا زوين وراه كبير، اما ما نقدرش نساري عليكم كامل اليوم. جبها واحد الدورة باش نمشي نريح. جبت الصنار. كثير ال parc هذا. باش ندوز مع الطريق الصغيرة نشوف هذا، باش هاد التليفون بيدي وبيكالا électrique، ها كتبيدالي كتكسيري. هاد الباب او sorry. واو، بيكالا ماشي ديال هادشي. ها كيف بلاتي نشد بيد الاخرى. هادي واحد الدار، هادي خرج واحد، خرج في الديور. شوف كاينه شي طريق اخرى باش نرجع للبلاصه فين كنت. يا انا خاصني نحضر راسي هنا. النور ما عرفت فين خرجت. قررت نرجع انني في هاد الطريق هادي، الا بقيت تابعها ما عرفتش فين غتخرجني، وانا باغي نبقى في جهة البحيره، فهمت؟ حيت كتبان لي غتخرجني في شي جهة اخرى، حيت ما كاينش كيحسب لي بحال هكا، يعني بحال دايرة، فهمت؟ بحال دايرة على البحيره، ولكن ماشي بحال دايرة على البحيره. خاصني نرجع للبلاصه فين كنت، حسن ليا تما باش نريح نبقى نصيد. جيت فوق البلاصة هادي. المهم لحت الصناره، درت هذيك الدودة، ما وريتش لكم ديك الدودة فاش درتها في الصناره، ولكن ما كنلوح الصناره هنايا كتلصق لي بزاف، كتلصق لي في الشجرة. راه كاين الصناره تما لاصقه في الشجرة، شوفهم راهم كتلصق في الشجرة، كيلصق لي تمايا. اللهم باش غنجي نمشي لديك البلاصة اللي حتى راه كانت الشمس دابا شوية، شي ضباب واقيلا ضربات الشمس، غنمشي لديك البلاصة تمايا ونريح. كما قلت لكم الحوت دابا الوقيته هادي ما كيعدش الطعم. المهم ندوزو به الوقت وصافي، ونبارطاجي معكم هاد اللحظة. يلاه. جيت لهاد البلاصة هادي، انا كنت مريح في هاديك البلاصة، راه هي مقابله تما هنايا كنت مريح. جيت هنا، المهم جيت هنا غادي نلوح الصناره هنايا ونشوف والله الا قدينا نشدو شي حاجة. نوريكم الدود، هو هذا الدود ديك المرة اللي لقيتها خاوية. ها هي الشي كيف كتكون عامرة بالدود بحال هكذا كتكون. دابا الدود هذا الحرارة كتقتل، خاص يبقى في الظل. طا من الاول اللي لحت كلاتو ليا الحوت، وهذا باقي ما جراتو حتى شي حوت. هاد المرات كيشدو لك حتى في الكارو، كيشدو لك في النهار. غير هاد ال lake هادي ما فيهاش بزاف الصراحه، ما فيهاش الحوت بزاف، ماشي بحال Lake Anna. الفكرون هو اللي كياكل ليا داك ال gusano اللي كندير، هو اللي كياكل. ماشي اللي كيبان لي، حيت بان ليا راسو مطلع، راه هو باقي مطلع راسو، راه هو شوف. ها دابا وحنايا دابا نعطيوها للفكرون نقصيو صاي، ما نصيدو حتى شي حاجة. والشمس هنا في هاد الغابة هادي الشمس كتعرق. ها هو شفت واحد الحوشه، ها هي شتيش، ها هي هاد الاحساس واعر. ها هي شتيش، عرفتي ماكش عوان شتها، عرفتي كي درت ليها، غير حسيت بها جراتها بحال هكذا وانا اي عرفتي عندها الشوك، غير حسيت بها جراتها، غير حسيت بها عضاتها وانا نجرها. والله الا كاين الحوش بالله احساس واعر اصاحبي ملي كتشد شي حوشه، خصوصا في هاد البلاصة هادي ما كيتشدش ناري. عاد شي من جره، دابا خاصني نجبد ال pince نفك هادي. no espera، تسناي تسناي. مغلق هاد ال pince هادي غتموت. Come on. راني فكيت. عرفت لهم دابا ال plan. دابا عرفتي شنو؟ une fois تحس بها عضات فيها جر الصنار، ملي كتجر الصناره كي ديك الشوكة كتدخل لها في الشوارب ديالها صافي وغتشدها. اما الا خليتها كتعضو بخاطرها ما غاديش تبلعو كامل. هذه هي الطريقة. المهم بهاد الطريقة هادي غنبقى نشدهم دابا. المهم partager معكم حوشه، عرفتي اول مرة نصيد حوشه هنايا، اول مرة في هاد الليل كنصيد حوشه، في بلايص اخرين صيدت، هنايا اول مرة. الحساب بعيد هذاك الشيء باش شديتو، حيت واحد الصناره بعيد والحوشه بعيد. اول ما عاوتاني كاين بعض المرات ما كتبغيش تمشي بيا الصناره كاملة، ما نقدرش نرميها. باش نشوف عاوتاني نحاول معاها. راه شي. كاين واحد شي حاجة عضات فيها غادي نجرب. الله مشات بعيدة. شديت الحوتة الثانية الدراري، هاي نفسها هذيك اللي كنت شديت، هي شفتيها نفسها ولا غتكون هي؟ هادشي خرجت ليها الصناره مني. Come on. انت دابا غادي نطلقك تعيشي. اش ديك الشوكة هادي خرجت لها مني فين. الصراحة انا كاين الحوت، والله ما كان كيحسب لي كاين الحوت، ولكن الدود هو ال clavier باش تشد الحوت، اما كاع داك التخربيق الاخر كيشداش. فين طاحت لي الشوكة؟ طاحت الشوكة، مشات ليا طاحت، ماشي مشكل، عندي واحد اخرين. ها هي كيف كتشوفوا، هاي come on قفيز قايز قايز قايز، فيها واحد الشوكة هنا كيقرص. عرفتي انا بوحدي اللي صيدت في هاد البلاصة هادي، حتى شي واحد ما صيد. ولكن عرفتي علاش هما ما كيصيدوش؟ كيستعملوا بحال هادو نتاع البلاستيك، هاد الدودان هادو نتاع البلاستيك، هادو ما كيشموهم وكيهربوا ما كيعضوهمش. ولكن الدودة الحية كتشدها كتعضها قدام. هاي غنتلاقى تمشي بحال هاشا. اليوم عندي الزهر، يلا سيري go. yeah مشات، راه هي مشات. ثالث وحده غادي نصيد دابا. صافي ولي دابا عارف القالب ديالها، ما هي كتعدى كتجرها كتشدها. نتوما شفتوا ملي كيشدها، ها هي الدودة فين طلعات. شفتوا كيفاش كتشد بحال هكا سالم. دابا الحوت هذاك كنت كندي كنت درت فيه شي شوال. دابا الحوت اللي شديتها كنطلقها دابا. انا شديت شحال من حوت، والدراري تما هما جاو باقي ما شدو حتى شي وحده. دابا كيصيدوا بداك الطعم ديال البلاستيك، ما غاديش يشد لهم. ها هي الاخرى، ولكن كيطلع لي غير نفس النوع ديال الحوت، ما طلع لي حتى شي نوع اخر، نفس النوع ديال الحوت هو اللي كيطلع. ها هما الدراري تما يتسنى يتسنى يتسنى. ضرباتني، عرفتي ضرباتني بهذيك الشوكة سيحت لي الدم. واحد الحوت اخر. Come on go سيري. Yeah الدراري ما صيدوا والو، راه ما والو، ما مدارين ما صيدوا حتى شي حاجة. فرقه ديال الريق اللي جات. الدراري كما كتشوفوا كان هذا هو الفيديو بارطاجيتو معكم. الواحد بالنسبة للناس اللي كيملوا هنايا كيقول لك الملل الملل، المهم الواحد كاين ما يدار، المهم بحال الطريقة تخرج. المهم كاينين هنا البحيرات بزاف، كاين الويدان بزاف. واحد يخرج يصيد، فهمتي؟ هذه الطريقة كنديرها زوينة باش الواحد ما يبقاش جالس في الدار، فهمتي؟ كتجلس في الدار كيولي يجيو الافكار السلبيه. لا، ما الواحد يخرج، عطا الله فين يدور، عطا الله فين يصيد. هادشي اللي كندير دابا انا. يلا الدراري، نتلاقاو في شي فيديو اخر ونقول لكم السلام عليكم. بارطاجيو فيديو مع اصحابكم. انا في الدار، كنمشي من على اليمين، دخلوا لي هادي.